مواطنون في قبضة الجلاد، هذا هو عنوان التقرير الذي قدم إلى مجلس حقوق الإنسان بالأمم المتحدة. التقرير يكشف بعضا من انتهاكات أبناء ملك البحرين حمد بن عيسى آل خليفة وأفراد من الأسرة الحاكمة، وهو سيستخدم كوثيقة قانونية لملاحقة المتورطين بارتكاب هذه الانتهاكات، حسب ما أكد رئيس منتدى البحرين لحقوق الإنسان يوسف ربيع في مداخلة له خلال اجتماع مجلس انتهاكات حقوق الإنسان. ربيع دعا المجتمع المدني في البحرين إلى تحريك ملف الدعاوى القضائية والاستفادة من الدول التي يسمح قانونها برفع هكذا نوع من القضايا، لافتاً إلى أن الشعب البحريني سينال الكثير من الاستحقاقات السياسية التي سيكون من أبرزها في الملف الحقوقي محاسبة كبار المتورطين بارتكاب الانتهاكات وتقديمهم للعدالة. ربيع سرد بعضاً من أهم مظاهر غياب تنفيذ القانون في البحرين وسياسة آل خليفة التي تمعن الحكومة في اتباعها في نوع للإفلات من العقاب، وهي سياسة خطيرة وتكمن في عدم إدانة المتورطين بالانتهاكات المتعلقة بحقوق الإنسان، إضافة إلى السعي لتوفير غطاء قانوني لهم من الملاحقة القضائية. البحرين وفي ظل حماية وتواطؤ آل سعود وأمراء النفط الآخرين مارست انتهاكا مباشرا للمواثيق والمعاهدات الدولية التي وافقت عليها في الأمم المتحدة، لا سيما فيما يتعلق بالتعذيب والقتل خارج القانون والاعتقالات التعسفية واستخدام القوى المفرطة في قمع التجمعات السلمية واعتقال الأطفال وحالات الخطف والتعذيب الممنهج والفصل التعسفي وانتهاك الحريات الدينية. ويبقى الأمل في أن يشكل التقرير وثيقة رسمية تتم على أساسها محاسبة هؤلاء جميعاً.